أعزائي طلبة شعبة تسجيل طب وإحصاء الفرقة الأولى، هنشرح مع بعض دلوقتي شابتر رقم 7 بعنوان ويب سيرش انجين. أول حاجة عندنا المقدمة بيقول is a program or system of software that searches the internet using searches that terms specified by the user and then present the user with a listing of printed web page found by the search engine. Ideally, the results are listed in order of relevance to the user query. برنامج أو نظام برمجيات يقوم بالبحث في الإنترنت باستخدام مصطلحات البحث المحددة من قبل المستخدم، ثم يقدم للمستخدم قائمة بصفحات الويب ذات الصلة التي عثر عليها المحرك أثناء البحث. من الناحية المثالية يتم سرد النتائج بالترتيب المناسب لاستعلام المستخدم. بعد كده بيقول لي على الليستة الخاصة بالمواقع البحث المختلفة، منها جوجل، بينك، ياهو، بيدو، اسك، AOL. أول حاجة عندي كده هنشرح جوجل. بيقول لي جوجل is likely the best and the most popular search engine in the world. In this course we will learn many tips that can make using Google very simple. المحرك البحث جوجل هو أفضل والأكثر شعبية في العالم. في هذه الدورة سوف نتعلم العديد من النصائح التي يمكن أن تجعل استخدام جوجل بسيط جدا. عندنا أول حاجة براوزر في جوجل. Open your Internet Explorer and type www.google.com in the address bar or just type Google زائد هندوس على البلس كنترول زائد تاني and you will be redirected to the Google server in your country. يعني أول ما نفتح الإنترنت إكسبلورر لو متصفح الويندوز هنكتب في الأدرس بار العنوان بتاعنا اللي هو www.google.com او هندوس على الجوجل اللي هو العنوان اللي قدامنا بالماوس كنترول وهيتم الفتح، وسوف يتم اعاده توجيهك الى خادم الجوجل عن طريق البلد بتاعتك. بمعنى ان احنا اول ما نكتب العنوان بتاع الجوجل وندوس انتر عن طريق الاي بي ادرس كونكشن بتاع الانترنت بتاعنا هيبتدي يسيرش احنا قاعدين في انه بلد وهيجيب لنا السايت بتاع جوجل اللي في البلد بتاعتنا. بعد كده بيقول لك use the tips when you start to search. Some tips will appear that you can use to search specific field, such as image, video, news, map, book, personal. You can also leave it to default on all for a search of all field. يعني عندما تبدأ البحث تظهر بعض علامات التبويب التي يمكن استخدامها للبحث في حقول معينة مثل الصور أو مقاطع الفيديو. يعني أنا ممكن أدور على البحث بتاعي أخصصه في الصور، أخصصه في الفيديوهات، أخصصه في الأخبار، أخصصه في الخرائط أو الكتب. ممكن أخلي الافتراض اللي هو بحث في الكل وأبحث على أي حاجة أنا عاوزها. فهاي جوجل بيقول لي spell check. Even if you make a simple error, Google can usually figure out what you mean. If your word is close and giving you suggestion for your search character. يعني إذا ارتكبت خطأ إملائي يمكن لجوجل معرفة ما تقصده، وإذا كانت كلمتك قريبة يعطيك اقتراحات لمعايير البحث الخاصة بك. بعد كده بيقول لك use question mark to search for an exit phrase. استخدام علامة الاقتباس للبحث عن عبارة بالضبط. If you want to search for an exit phrase or sentence, use question mark around those words. For example, if you want to search Egyptian Ministry of Health and Population اللي هي MOHP اللي هي وزارة الصحة المصرية as one term write it as double quotation Egypt Ministry of Health and Population double quotation. هيتم البحث عن وزارة الصحة المصرية فقط، ما تجيبلكش أي وزارة صحة أخرى. الميزة الجديدة بيتكلمنا عليها بيقول use a hyphen to exclude words. استخدام وصلة لاستبعاد كلمات. Sometimes you watch to search for a certain word but you want to exclude some result. In this case you can use a hyphen and then the result you want to exclude. في بعض الأحيان ترغب في البحث عن كلمات معينة ولكن ترغب في استبعاد بعض النتائج. في هذه الحالة يمكن استخدام الداش ثم النتيجة التي تريد استبعادها. For example, if you want to search MOHP but you do not want to get news result, you can use double quotation. طبعا ما ننساهاش
MOHB dash news دبل كوتيشن. إذا كنت تريد البحث في MOHB ولا تريد الحصول على نتائج الأخبار يمكنك استخدام الشكل زي ما قلنا كده دبل كوتيشن MOHB dash news دبل كوتيشن. بعد كده بيقول لي الميزة الجديدة use a colon to search specific sites. استخدام نقطتين البحث في مواقع محددة. يعني لو أنا عايزة أبحث في موقع دون عن غيرها هستخدم هذه الطريقة. If you need to search for any word to a certain website, you can use a colon after your search character and followed by the website address. إذا كنت بحاجة للبحث عن أي كلمة على موقع ويب معينة يمكنك استخدام النقطتين بعد معايير البحث الخاصة بك مطبوعة بعنوان موقع. Example: if you want to search for mohbncnn.com, just write your search as double quotation mohb نقطتين cnn.com quotation. يبقى أنا كده استخدمت الكولن اللي هي mohb colon cnn.com هيجيب لي الموقع اللي أنا اخترته دون أي موقع تاني. الميزة اللي بعد كده بيقول use defined to find a word meaning. الاستخدام تعريف أو عايز أعرف معنى حاجة معينة هسبقها بكلمة define يا إما تعريف بالعربي. If you need to search for the meaning of a word, use define and your word to search for it in a dictionary. إذا كنت بحاجة للبحث عن كلمة فاستخدم تعريف وكلمتك للبحث عنها في القاموس. For example, to search for the definition of the word organization, use define colon organization. يبقى أنا هنعمل دبل كوتيشن هنكتب كلمة define هنعمل كولن اللي هي النقطتين اللي فوق بعض organization وبعد كده هنختم بالدبل كوتيشن. الميزة اللي بعد كده بيقول لك search image البحث عن الصور. This is a very helpful tool that allow you to search for a specific image. Just go to image tab and press the camera icon and upload your image or paste the image URL. الأداة مفيدة للغاية تسمح لك بالبحث عن صورة معينة ما عليك سوى الانتقال إلى علامة تبويب الصورة والضغط على رمز الكاميرا وتحميل صورتك أو لصق العنوان الخاص بالصورة. لو معانا عنوان خاص بالصورة هنعمل لصق هيجيب لنا الصورة على طول. الميزة اللي بعد كده بيقول لك search the voice أو by voice. Google also allow you to search without written the search character. Just use the mic icon and speak. وبعد كده بيقول لك notes يعني في ملاحظة your microphone must be connected and enabled. يسمح جوجل باستخدام البحث بدون كتابة معايير البحث ما عليك سوى استخدام رمز الميكروفون والتحدث. والملاحظة اللي بيقولها لك يجب توصيل الميكروفون وتمكينه. بعد كده بيقول لك find and specific file type. يعني أنا لو عايزة أدور على فايل نوع فايل بعينه يا إما وورد يا إما إكسل يا إما PDF ممكن أعمل بحث عليه. تقول to get your search result in specific file format. Use your search criteria file type colon DBF. For example, to get MOHB search result in PDF format. فبيقول لك double quotation MOHB colon اللي هي نقطتين فوق بعض DBF double quotation. بعد كده بيقول لك convert money and units. يعني ممكن أعمل تحويل للصرف المالي أو إن أنا أحول فلوس بفلوس. Google can find an exchange rate or unit conversion for you quickly. To get the exchange rate for US dollar to Egyptian pound, just enter USD to EGB or فرهانت to convert between temperature unit. It is an easy way to convert from an unit of measure to another. يعني يمكن تحويل الصرف المالي من الجنيه للدولار أو من الدولار للجنيه ويمكن قياس درجة الحرارة وهي سهلة أو تحويلها من قياس إلى قياس. بعد كده بيقول لك solve mathematical equation. يعني ممكن عندي معادلة وعايز أعرف النتيجة بتاعتها على جوجل فبيقول جوجل can solve your mathematical equation. All you have to do ask. For example, to find the result of
المعادلة مديهالنا جاست انتر في شكل المعادلة، فبيقول لك دخلها بالشكل المناسب او اكتبها بشكل مناسب على جوجل ودوس انتر، هيعمل لك البحث او يجيب لك. كده نكون انتهينا من شابتر رقم 7. نلقاكم على خير في الشابتر رقم 8. شكرا لكم.